القارئ المقري الشيخ محمد زيشان حنيف حفظه الله ورعاه الله. هذا الشيخ وهذا الأخ أطال الله عمره، إن شاء الله سوف يقف القرآن عند عجائبه ويوقظ الأمة ويحبره تحبيرا إن شاء الله تعالى. فنحن نفرح حينما نسمع تلاوته الآيات البينات. الآن أرجو من فضيلة الشيخ القارئ محمد زيشان الحنيف فليتفضل ماجورا ومشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض. زادك الله. حياك الله وبياك الله. والله
والله على كل شيء قدير. والله على كل
ربنا الشمس
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك
ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق